السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم متابعي قناة رمضان تيفي. هنأ النجم المغربي سعد المجرد زميله الفنان هشام الوالي بمناسبة ذكرى ميلاده، وتمنى المجرد في مقطع فيديو تقاسمه الوالي على صفحته بالإنستغرام سنة سعيدة لصديقه مليئة بالأفراح والمسرات، محييا بهذه المناسبة أفراد عائلة الوالي. هذا وتوصل هشام الوالي برسائل التهنئة من طرف متابعيه على مواقع التواصل الاجتماعي وأصدقائه الفنانين، وذلك بمناسبة عيد ميلاده الذي يصادف 27 من شهر غشت. السلام عليكم خويا هشام الوالي، هابي بيرثداي، كل عام وانت بخير. نتمنى لك سنة سعيدة مليئة بالأفراح والسرور. نتمنى لك النجاح والتوفيق لك نيتتك، وهابي هابي بيرثداي، تحياتي وحبي الخالص لفامي الوالي. هابي بيرثداي خويا. السلام عليكم متابعي قناة رمضان تيفي. هنأ النجم المغربي سعد المجرد زميله الفنان هشام الوالي بمناسبة ذكرى ميلاده، وتمنى المجرد في مقطع فيديو تقاسمه الوالي على صفحته بالإنستغرام سنة سعيدة لصديقه مليئة بالأفراح والمسرات، محييا بهذه المناسبة أفراد عائلة الوالي. هذا وتوصل هشام الوالي برسائل التهنئة من طرف متابعيه على مواقع التواصل الاجتماعي وأصدقائه الفنانين، وذلك بمناسبة عيد ميلاده الذي يصادف 27 من شهر غشت. السلام عليكم خويا هشام الوالي، هابي بيرثداي، كل عام وانت بخير. نتمنى لك سنة سعيدة مليئة بالأفراح والسرور. نتمنى لك النجاح والتوفيق لك نيتتك، وهابي هابي بيرثداي، تحياتي وحبي الخالص لفامي الوالي. هابي بيرثداي خويا. السلام عليكم متابعي قناة رمضان تيفي. هنأ النجم المغربي سعد المجرد زميله الفنان هشام الوالي بمناسبة ذكرى ميلاده، وتمنى المجرد في مقطع فيديو تقاسمه الوالي على صفحته بالإنستغرام سنة سعيدة لصديقه مليئة بالأفراح والمسرات، محييا بهذه المناسبة أفراد عائلة الوالي. هذا وتوصل هشام الوالي برسائل التهنئة من طرف متابعيه على مواقع التواصل الاجتماعي وأصدقائه الفنانين، وذلك بمناسبة عيد ميلاده الذي يصادف 27 من شهر غشت. السلام عليكم خويا هشام الوالي، هابي بيرثداي، كل عام وانت بخير. نتمنى لك سنة سعيدة مليئة بالأفراح والسرور. نتمنى لك النجاح والتوفيق لك نيتتك، وهابي هابي بيرثداي، تحياتي وحبي الخالص لفامي الوالي. هابي بيرثداي خويا. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.